ألا بعدا لعاد قوم هود بسورة هود الآية رقم 60. ولماذا قال بسورة النجم الآية 50 وأنه أهلك عادا الأولى؟ لماذا قال الأولى وقال قوم هود؟ ربما هنالك أكثر من قوم أخذوا اسم عاد أو هم وأولادهم. الله قال أنه أهلك عادا الأولى، إذن هذا دليل على أنه ربما والله أعلم كان هنالك عاد أخرى. إذن هم ليسوا عرب بائدة مثلما جاء عن طريق القصص القديم أن كل العرب الأصليين قد أبيدوا ونحن عبارة عن عرب مستعربة. هذا الموضوع الهام في قوم عاد. الله يقول وأنه أهلك عادا الأولى. لماذا قال الأولى بينما قال لم يقل ثمود الأولى، لم يقل مدين الأولى، لكن هنا عن عاد قال أهلك عادا الأولى، وقال وثمود فما أبقى ولم يقل ثمود الأولى. لذلك هنا يجب التركيز أساسا على سورة النجم، فأن العرب الأصليين قوم عاد لم يبادوا بشكل كامل لكن أبيد منهم. ألا بعدا لعاد قوم هود. قوم ثمود الفقرة الثانية. قوم ثمود نسبة إلى جدهم ثمود ابن إرم، هم أيضا عرب عاربة أصليين جاءوا بعد عرب عاد. تقول الآية الكريمة لقوم ثمود إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد حسب سورة الأعراف الآية 74. خرجوا من الجزيرة العربية على شكل هجرات عربية في القرن السادس قبل الميلاد، وسكنوا البتراء بمعنى الصخرة واسمها العربي الرقيم، ونحتوا الصخرة مباشرة في الجبال، وتنحتون الجبال بيوتا الذين سكنوا في القسم الشمالي. إذن وسموا أيضا باسم سكان الحجر، وهنالك صورة كاملة في القرآن الكريم هي صورة الحجر. فقال تعالى ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين. قوم عاد عفوا قوم ثمود تفاعلوا مع الصخر في حالتين. الذين سكنوا في الجبال نحتوا الجبال بيوتا، الذين بقوا في القسم الجنوبي تنحتون من الجبال بيوتا، يأخذون حجارة صغيرة من الجبال ليبنون فيها القصور داخل الوديان. إذن وثمود الذين جابوا الصخرة بالواد، جابوا أي حفروا مباشرة. وقال بوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا. إذن نحتوا من الجبال بيوتا، فبنوا القصور ونحتوا الجبال مباشرة. لذلك نلاحظ أن رسولهم كان صالح عليه السلام، وقد ورد ذكره في القرآن الكريم 9 مرات، بينما ذكر هود عليه السلام 7 مرات فقط. ويوجد سورة باسم سورة هود لكن لا يوجد سورة باسم سورة صالح. وعادا وثمودا قد تبين لكم مساكنهم بسورة العنكبوت. كذبت ثمود وعاد بالقارعة، فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية كما رأينا بسورة الحاقة.